السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله، وزي ما احنا شايفين هشرح معاكم طريقة عمل وحدة سداسية من أجمل وأميز وأجدد وحدات الكروشيه لعمل مفرش للسفرة، وممكن كمان لو حابين تستخدموها كمفرش للسرير، لكن هي بصراحة بتكون مميزة جدا كمفارش للسفرة. وحدة كبيرة صحيح، سطورها كتير وخطواتها يعني بتاخد مننا وقت ومجهود، لكن النتيجة في النهاية زي ما احنا شايفين بتكون في منتهى الجمال والروعة. وحجمها الكبير ده انا مش بعتبره عيب، لا انا بعتبره ميزة، بحيث انك لما هتيجي تكوني مفرش للسفرة مش محتاجة تعملي عدد وحدات كتير علشان تشبكيهم في بعض وتكوني مفرش السفرة الخاص بيكي. لا، انت بعدد قليل من الوحدات بتكوني مفرش السفرة في اقل وقت ممكن. اتمنى طبعا تكون وحدتي النهارده سهله وبسيطه عليكم، وكمان تنول اعجابكم. فضل الله يسع امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. وان شاء الله هقول لكم كمان طريقه تشبيك الوحده، وهقول لكم كمان الخيوط اللي ممكن نستخدمها مع وحدتنا النهارده، وحجمها ممكن يقل او يكبر. الغرز الداخليه طبعا اللي بنشتغل بيها الوحده ممكن نغير منها. هقول لكم كل حاجه، يلا بينا نشوف هنشتغلها مع بعض ازاي. بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجه طبعا انا استخدمت علشان الوحده بتاعتي تكون بالحجم ده، هي اكتر من 50 سم زي ما احنا شايفين، يعني انا ما قستهاش، بس هي عينيا كده بتقول ان هي كبيره جدا ما شاء الله. طيب علشان يطلع معايا الحجم ده، انا طبعا اضطريت ان انا استخدم خيط متوسط السمك مع ابره 3.5 ملم، وانتم ممكن تستخدموه مفيش اي مشكله، بس علشان خاطر يكون الشرح بالنسبه لكم واضح وباين معاكم، لان لو استخدمت خيوط رفيعه هيكون الشرح دقيق شويه وممكن ما يكونش باين في الكاميرا. فعلشان كده استخدمت او هستخدم معاكم، استخدمت الوحدتي اللي عملتها وهستخدم معاكم نفس السمك الخيط او نفس نوع الخيط، هو خيط متوسط السمك مع ابره رقم 3.5 ملم. طيب يا رندا، ايه الخيوط اللي ممكن انا استخدمها لوحدتنا النهارده؟ في اكتر من نوع ممكن نستخدمه. طبعا انا زي ما قلت لكم هو محبب في وحدتنا النهارده استخدام الخيوط اللي بتكون رفيعه زي اليس ديفا، وزي كمان عندنا خيوط ناكو اللي بنفس سمك اليس ديفا، وعندنا خيوط اللي هو غزل المنجد اللي هو طبعا احنا عارفينه، بس بيكون ما فيش منه غير الاوف وايت والابيض. وعندك كمان خيط غزل الصياده اللي هو بيكون الخيط النايلون، وده فيه منه رفيع وفيه منه اللي هو طبعا الاكتر سمكا شويه، بس حتى الاكتر سمكا هتلاقوه بردك رفيع، يعني ممكن تشتغلوا بيه. عندنا بردك خيط اللي هو النول الفرنساوي، ممكن نشتغل بيه جميل جدا ومميز. واي خيط قطن طبعا رفيع، او اي خيطه رفيعه انت حابه تشتغلي بيها هتكون حلوه وجميله. طب يا رندا، ما انت استخدمتي او اشتغلتي بخيط متوسط السمك، هل ده ينفع؟ ينفع، بس هتكون وحدتك كبيره زي ما انت شايفه بالشكل دوت. طيب انا ممكن استخدمها الوحده بشكل مستقل كوحده واحده بس، اعملها كمفرش لترابيزه صغيره مدوره. يعني هي مش هتقول لا، زي ما احنا شايفينها قد ايه جميله ومميزه، وان شاء الله تكون سهله وبسيطه عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما قلنا مع بعض هستخدم معاكم خيط متوسط السمك مع ابره رقم 3.5 ملم. ممكن نستخدم كمان خيط الحرير، وممكن نستخدم كمان خيط السلسله، بس استخدموا النوع رفيع يا بنات. في البداية ببتدي أكون دائرة سحرية، وداخل الدائرة السحرية هبتدي أشتغل وحدتي. أغلبية أو كل وحدتي بتكون بثلاث غرز. غرزة السلسلة، صحيح أنا عارفة إن انتوا مش بتحسبوا السلسلة غرزة، بس هي غرزة على فكرة. غرزة السلسلة، وعندنا غرزة العمود ب2 لفة، وعندي غرزة الحشو. طيب أنا قلت لكم في بداية الفيديو إن احنا نقدر نغير في بعض الغرز الداخلية. يعني بدل ما اشتغل بعمود ب2 لفة، أنا ممكن اشتغل الوحدة كلها بعمود بلفة واحدة. تمام يا بنات؟ يعني بدأ اغير العمود ب2 لفه اللي احنا هنشتغل بيه الوحده كلها، واشتغله عمود بلفه واحده زي ما احنا هنشوف دلوقتي. لكن انا طبعا هشتغل معاكم بالعمود ب2 لفه، لكن لو حابين تغيروا العمود بلفه واحده مفيش اي مشكله. على 2 من الاصابع بسيب مسافه من الخيط، وابتدي الف الخيط وارجع للخلف واجي تاني للامام. بجيبه مش جنب بعضه، لا بجيبه عكس بعضه بشكل حرف الاكس، وارجع تاني للخلف. هلف ايدي الناحيه التانية. طيب سؤال تاني يا رندا، ممكن المفرش كله لازم يكون لون واحد، ولا ممكن نستخدم الوان مختلفة؟ لا، تقدري تعمليه كله بلون واحد. الابيض، الاسود، الاوف وايت. في ناس كتير بتعمل اسود، عشان هيجيلي اسئله كتير على ان الاسود ينفع مفارش. ينفع، وبيكون تحفه وشيك جدا ومميز كمان. وممكن تعملي اي لون انت حباه، وممكن كمان نستخدم اكتر من لون في مفرش واحد. بسم الله الرحمن الرحيم. هنا تكون عندي حلقتين، بدخل تحت الحلقه الاولى وبسحب الحلقة التانية من تحتها، والف ايدي الناحية التانية، وبخرج الخيط من على ايديا واحدة واحدة زي ما احنا شايفين. طيب خيط البداية بتحافظي عليه عشان يقفلك الدائرة السحرية في النهاية، اما الخيط المتصل بالشلة ببتدي ارفعه على ايدي عشان اشتغل. طيب عشان اشتغل
داخل الدائرة لازم اقفلها. ازاي بقفلها؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بسحب الخيط واخرج منها، كده بكون اشتغلت سلسلة. زي ما احنا شايفين كده انا قفلت الدائرة. محتاجة اشتغل داخل الدائرة دي 18 غرزة عمود باتنين لفة، وبعد كل عمود وعمود باخد سلسلة واحدة مسافة. طيب هرتفع السلسلة دي كمان 1 2، وهعتبر الثلاث سلاسل دول لا شيء، مش بحسبهم معايا من العدد نهائي، وما بعتبرش حتى ان هم موجودين، هم مجرد ان هم بيكونوا سنادة بتوصلني لارتفاع مقارب لارتفاع الغرزة اللي انا هشتغلها، وهي غرزة العمود باتنين لفة، وبيكون ارتفاعها 4 سلسلة. يعني برتفع سلسلة اقل من ارتفاع العمود نفسه، ومش بعتبرهم اي حاجة من العدد. هنبتدي نشتغل عمود باتنين لفة. جاي طبعا من اسمه انك تلف الخيط على الابرة مرتين، يعني بيكون معاكي على الابرة حلقة، بلف 1 2، اصبح معايا 3 حلقات الاساسية واللفتين. بدخل فراغي داخل الدائرة السحرية، اسحب الخيط واخرج، معانا كده 4 حلقات. علشان اخلص العمود من على الابرة بلف الخيط واخرج من حلقتين، يتبقوا 3، الف الخيط واخرج من حلقتين، يتبقوا 2، هلف الخيط واخرج من حلقتين. نفس طريقة العمود بلفة، بس مع زيادة عدد اللفات. بعد كل عمود باتنين لفة باخد سلسلة مسافة، واكرر تاني 1 2، ادخل فراغي، اسحب الخيط واخرج، معاكي على الابرة 4 حلقات، اسحب الخيط واخرجي من حلقتين، يتبقوا 3، اسحب الخيط واخرجي من حلقتين، يتبقوا 2، اسحب الخيط واخرجي منه. بعد كل عمود باتنين لفة باخد سلسلة مسافة، لغاية ما بيكون معايا 18 غرزة عمود باتنين لفة. هكمل وارجع لكم. ما ننساش سلسلة بعد كل عمود بنشتغل. في نهاية السطر نشوف مع بعض معانا كام غرزة. بسم الله كده، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18. 18 غرزة عمود باتنين لفة. بعد كل عمود وعمود باخد سلسلة مسافة. خيط البداية طبعا مركز الدائرة كده واسع، محتاجة ان انا خلاص اقفله. خيط البداية ببتدي اشده كويس جدا، وعشان عدد الغرز كتير مش هتبصوا تلاقوا ان المركز الدائرة مقفول قوي، يعني انت ممكن هتقعدي تشدي بس هتبصي تلاقي بردك ان ايه، مركز الدائرة هيديكي حوالي نص سنتي تقريبا فراغ. وده شكله حلو زي ما احنا شايفين، مش عامل معانا اي مشكلة، بالعكس جاي مع شكل ايه الشغل طبيعي. هبتدي ارفع خيط البداية معايا كده في الخلف، بسيب الثلاث سلاسل 1 2 3 ماليش علاقة بيهم. شايفين اول عمود بقى تحت حرف الفي لي، بدخل تحت الضلعين، وبضيف معايا كمان خيط البداية على الإبرة. أسحب الخيط وأخرج من تحت الحلقات دي، ومن تحت الحلقة الموجودة عندي على الإبرة بغرزة منزلقة. طيب بعد ما اشتغلت كده المفروض ان انا السطر اللي جاي مش بشتغل على الأعمدة نهائي، بشتغل على السلاسل، يعني همشي بمنزلقة لغاية السلسلة الأولى، وبتجاهل تماما الأعمدة اللي احنا شايفينها. هبتدي ارتفاع 1 2 3 سلسلة، وزي ما قلنا مع بعض السطر اللي فات ان هما مجرد سلاسل ارتفاع، مش بعتبرهم معايا من العدد. داخل كل فراغ او فوق كل سلسلة بشتغل 3 عمود باتنين لفة كده. 1 2 فوق نفس الفراغ، 3. اول سلسله اشتغلت فوقيها 3، هلف الخيط بردك 1 2، ما باخدش سلاسل خالص في السطر ده. هسيب العمود واروح ما بين العمودين اللي هو فوق السلسله اللي اشتغلناها، و3 عمود باتنين لفه. 1 2 3، وبكرر دوت لغايه ما بوصل الى نهايه الراوند بتاعي. فوق كل سلسلة بتقابلني بشتغل 3 عمود، وبتجاهل الأعمدة اللي تحت مش بشتغل عليها نهائي. هكمل لنهاية السطر وارجع لكم نبتدي السطر الجديد مع بعض. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين كده معايا السطر التاني، وباستخدام العمود باتنين لفة. زي ما انتوا شايفين السطر بيكون كبير جدا، يعني بيديني مساحة كبيرة من الشغل. لو استخدمتي العمود بلفة واحدة هتحس ان الشغل هيكون طبعا اصغر معاكي في الحجم. وكمان استخدام الخيوط اللي بتكون رفيعة بتدينا بردك حجم اصغر من الوحدة، لو انت حابة انك تكوني مفرشك من وحدات، يعني عدد وحدات اكتر. بسيب الثلاث سلاسل زي ما قلنا، بروح لاول غرزة اشتغلتها، بدخل اقفل بغرزة منزلق. طيب السطر اللي جاي ببتدي اجمع كل 3 غرز بشتغلهم مع بعض في حلقة واحدة من فوق، وبعد كل 3 غرز باخد 5 سلسلة مسافة. 1 2 3 4. تعالوا المرة دي نعتبر ال4 سلاسل دول هما اول غرزة معانا من الاعمدة اللي تحت. وبعد كده هبتدي الف الخيط مرتين، وهروح فراغي التاني، مش هروح في الاولاني بقى، اروح للتاني
ادخل اسحب الخيط واخرج. معايا كده 4 حلقات على الابره، اسحب الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 3. هسحب الخيط واخرج من حلقتين، اتبقت الحلقه الاساسيه بتاعه العمود الاول والحلقه ايه الاخيره من العمود التاني. هخليهم الاتنين معايا على الابره. هلف الخيط 1 2 وهدخل في الغرزه اللي بعدها، اسحب الخيط واخرج، اسحب من حلقتين، ارجع اسحب من حلقتين، واخلي الحلقه الاخيره معايا على الابره. كده انا معايا الثلاث حلقات الاخيره للثلاث اعمده على الابره. هسحب الخيط واخرج منهم هما الثلاثه. الغرز اللي جايه هيكون معايا 4 حلقات. ليه؟ لان الغرزه الاساسيه بتكون حلقه، عفوا الحلقه الاساسيه بتكون طبيعي معايا على الابره، والثلاث غرز اللي انا بشتغلهم بيكونوا بردك الثلاث حلقات معايا على الابره، فبيكون معايا 4 حلقات مش 3. هنا الحلقه الاساسيه هي نفس الغرزه العمود الاول، لان هو عباره عن مجموعه سلاسل 1 2 3 4 5، او انك ترتفعي 3 سلاسل زي ما احنا عملنا تحت وتبتدي تشتغل في الفراغ الاول هو لانك طبعا الثلاث سلاسل مش بتعتبريهم عمود، لكن انا هنا لما ارتفعت 4 سلسله اعتبرتهم عمود. تمام يا بنات؟ نلف 1 2. انا كده بقى معايا حلقه اساسيه. تمام، 1 2 لفه، وهدخل في العمود اللي بعده، اسحب الخيط واخرج، وبعد كده اسحب من حلقتين وارجع اسحب من حلقتين، واخلي الحلقه الاخيره من العمود تاني عمود بشتغل لغايه اخر حلقه بخليها كده 2 حلقه بخرج منهم، واخر حلقه بتخليها معاكي على الابره. بلف الخيط، ادخل اسحب الخيط واخرج، اسحب الخيط واخرج من حلقتين، اسحب الخيط واخرج من حلقتين، واخلي الاخيره. اصبح معايا كده دي كانت الحلقه الاساسيه. زي ما قلت لكم هي بتكون دايما معاكي على الابره، ومعاكي 3 حلقات اللي هم ال3 اعمده اللي اشتغلتيهم لغايه اخر حلقه ما سحبتيهمش. هسحب الخيط واخرج منهم الاربعه و5 سلسله، 1 2 3 4 5. يعني اول غرزه بس هيكون معاكي 3 حلقات، بقيه الغرز هيكون معاكي 4 حلقات. تمام. وبعد كل 3 عمود بشتغلهم مع بعض في حلقه واحده من فوق باخد 5 سلسله مسافه. ما بسيبش اي فراغ من تحت، بشتغل على كل الاعمده اللي انا اشتغلتها زي ما احنا شايفين. بكمل بنفس الطريقه زي ما احنا شايفين لغايه ما اوصل للنهايه، وارجع لكم نقفل السطر ده مع بعض ونبتدي السطر الجديد. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين في نهاية السطر بيكون ده شكل الدائرة معايا في سطر رقم 3. رقم 4 نبتدي نروح فوق اول غرزة تحت حرف الفي ليها، نقفل بغرزة منزلقة. هبتدي اشتغل على السلاسل بردك، مش بشتغل على الغرز، بمشي بمنزلقة. فوق اول فراغ ببتدي اشتغل 6 عمود ب2 لفة، 1 2 3 سلسلة، ومش هعتبرهم حاجة خالص. ببتدي اعد بقى 1 2 3 4 5 6. يبقى عندي اول فراغ اشتغلت كام؟ 6 عمود ب2 لفة. بعد كده هبتدي اخد 3 سلسلة مسافة، 1 2 3. هسيب تحتها غرزة الكلاستر او ال3 عمود المتجمعين مع بعض بحلقة واحدة من فوق. الفراغ اللي بعده هيكون فيه 4 عمود، وكل شغلنا بيكون بالعمود ب2 لفة يا بنات، عشان انا هقول عمود بس علشان ما افضلش اقول لكم عمود ب2 لفة. لو هتشتغلي بالعمود بلفة يبقى شغلك المفرش كله او القطعة كلها بالعمود بلفة. لو هتشتغلي ب2 لفة يبقى كله ب2 لفة. 1 2 3 4. يبقى اول عمود فيه 1 2 3 4 5 6، 3 سلسلة. تاني اول فراغ عفوا بيكون فيه 6 عمود، 3 سلسلة. تاني فراغ فيه 4 عمود، 1 2 3 4، 3 سلسلة، 1 2 3. الفراغ اللي بعده كمان 4 عمود بس، 1 2 3 4. مسافة ما بين كل فراغ وفراغ هما 3 سلسلة، ما بيتغيروش على مسافة السطر بتاعك كله. طب ايه اللي بيتغير عندها؟ 1 2 3. اللي بيتغير اني هبتدي هنا تاني اشتغل 6 عمود وارجع 3 سلسلة 4 عمود، ارجع 3 سلسلة 4 عمود، 3 سلسلة 6 عمود، وهكذا. يعني مرة بكون 6 عمود وبعديها مرتين بنكون 4 عمود بلفة. مسافة ما بين كل مجموعة بشتغلها ومجموعة تانية بتكون 3 سلسلة مسافة. اكمل بقى لغاية ما اوصل لنهاية السطر بنفس الاعداد اللي قلناها مع بعض، وارجع لكم نبتدي السطر الجديد مع بعض. رجعت لكم تاني، زي ما احنا شايفين في نهاية السطر بنبتدي بعد ما اشتغلت 3 سلسلة
بقفل بغرزة منزلقة في اول عمود اشتغلنا. طيب زي هنرجع تاني نعيد شرح السطر اللي فات بس بسرعة كده. انا عندي هنا يا بنات ايه 6 عمود، 4 4 6 4 4 6 4 4 6 4 4 6 4 4 زي ما احنا شايفين 6 4 4. بيكون عندي 6 مرات فيها 6 عمود ب2 لفة. في نفس المكان اللي انا فيه ال6 عمود هبتدي اشتغل فوقيهم بردك 6 عمود زيهم بردك 1 2 3 سلسلة، مش بعتبرهم اي حاجة. وفي اول فراغ تاني هشتغل عمود ب2 لفة، لان ال3 سلاسل دول انا مش بعتبرهم حاجة. لو ارتفعتي 4 سلسلة وعاوزة تعتبريهم عمود مش هشتغل في الفراغ الاول تاني. كده 2 3 4 5 6. يبقى فوق ال6 عمود ب2 لفة 6 عمود ب2 لفة زيهم. طيب هبتدي اروح اشتغل فين يا بنات؟ هاخد 8 سلسلة مسافة 1 2 3 4 5 6 7 8. وهبتدي اسيب السلاسل ال3 دول وهسيب ال4 عمود اللي بعديهم وهروح للسلاسل ال3 اللي في المنتصف هنا اشتغل فوقيهم ايه 9 عمود ب2 لفة. يبقى سبت ال3 سلاسل وال4 عمود ورحت لل3 سلاسل في المنتصف اشتغل فوقيهم 9 عمود ب2 لفة 1 2 3 4 5 6 7 8 9 عمود ب2 لفة. زي ما اخدت قبلهم 8 سلسلة بعدهم بردك في 8 سلسلة 1 2 3 4 5 6 7 8. هنسيب ال4 عمود واسيب السلاسل اللي بعدهم وهروح اشتغل فوق ال6 عمود 6 عمود زيهم بالظبط، وابتدي اكرر بنفس الطريقة لغاية ما اوصل لنهاية السطر. 6 عمود فوق ال6 عمود اخد 8 سلسلة اسيب الفراغ ده وال4 عمود، وفي الفراغ اللي في المنتصف ابتدي اشتغل 9 عمود بلفة عفوا ب2 لفة. وبعد كده بسيب الفراغ ده ال4 عمود دول وبسيب الفراغ اللي بعده وبشتغل فوقيه 8 سلسلة واروح اشتغل 6 عمود بلفة. يعني بفضل اكرر 6 عمود 8 سلسلة 9 عمود في الفراغ اللي في المنتصف 8 سلسلة 6 عمود وهكذا حتى نهاية السطر. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين نبتدي نشتغل السطر رقم 6 مع بعض. في نهاية السطر بعد ما اشتغلت 8 سلسلة عفوا بنقفل فوق اول عمود اشتغلناه بغرزة منزلقة فوق ال6 عمود 6 عمود زيهم 1 2 3 ومش بعتبرهم حاجة وبشتغل فوق اول فراغ كده 1 2 3 4 5 6. يبقى فوق 6 عمود 6 عمود زيهم مفيش اي اختلاف. فوق ال8 سلسلة كمان السطر ده بشتغل 8 سلسلة هما 1 2 3 4 5 6 7 8. فوق ال9 عمود هيكون عندي 9 غرزة حشو. ازاي بشتغل غرزة الحشو؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بدخل فراغي فوق العمود الاول اسحب الخيط واخرج من تحتهم معايا كده على الابره كام حلقه، الحلقه الاساسيه والحلقه اللي سحبتها 2 هسحب الخيط واخرج منهم كده بكون اشتغلت غرزه حشو. كده 1 2 عفوا 3 4 5 6 7 8 9. برجع تاني بشتغل 8 سلسلة 1 2 3 4 5 6 7 8. نلف الخيط على الإبرة مرتين فوق ال6
6 عمود ب2 لفة، بيكون فوقيهم 6 عمود ب2 لفة، 8 سلسلة، 9 حشو، 8 سلسلة، 6 عمود، وبكرر دوت لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر بعد ال8 سلسلة اللي اشتغلناهم هنبتدي نقفل بغرزة منزلقة فوق اول عمود اشتغلناه من ال6 اعمدة ب2 لفة، سليب ستيتش فوق اول غرزة. طيب نبتدي تاني نكرر 6 عمود، بس المرة دي هيكونوا بشكل مختلف شوية. طيب ازاي يعني ايه رنده شكل مختلف شوية؟ يعني هشتغل 3 عمود وبعد كده 5 سلسلة وبعد كده ال3 عمود الباقيين. 1 2 3 سلسلة، نشتغل اول عمود كده، 1 2 3. اشتغلنا 3، هاخد 5 سلسلة مسافة، 1 2 3 4 5. كمان بقى نكمل ال3 عمود الباقيين، 1 2 3. يبقى ال6 عمود عملناهم ايه 6 عمود زي ما هما، لكن باختلاف بسيط جدا او بطريقه مختلفه، ان 3 عمود 5 سلسله 3 عمود بلفه. فوق ال8 سلسله هيكون المره دي بقى هنشتغل 9 سلسله، بزود سلسله ايه زياده، 1 2 3 4 5 6 7 8 كده زي تحت 9، يبقى احنا زودنا ايه سلسله زياده. عدد غرز الحشو هو في السطر ده 9 فوق 9، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. فوق ال8 سلسلة هيكونوا 9، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. نلف الخيط على الإبرة مرتين واروح لل6 عمود تاني، ارجع اكرر اشتغل 3 عمود 5 سلسلة 3 عمود 9 سلسلة 9 حشو 9 سلسلة، بكرر دوت لغاية ما اوصل لنهاية السطر. هكمل وارجع لكم نبتدي السطر الجديد مع بعض. رجعت لكم تاني في نهاية السطر زي ما احنا شايفين، بنقفل بمنزلقة فوق اول غرزة عمود بلفة اشتغلنا كده. بنبتدي مع بعض السطر رقم 8. فوق ال3 عمود بيكون فيه 3 عمود زيهم، 1 2 3. نشتغل ال3 عمود، 1 2 3. طيب تعالوا بقى في المكان اللي فيه 5 سلسلة هنا عندي تحت هعمل ايه؟ هشتغل 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، وابتدي الف الخيط على الابرة واشتغل عمود ب2 لفة، بس فين 1 2 تالت سلسلة برفع الحلقة الامامية كده واخليها من تحت وارفع الحلقتين ايه اللي في الخلف على الابرة، واشتغل عمود ب2 لفة عليهم، سلسلة اللي في المنتصف، ارجع 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، وكمان مرة في نفس الفراغ هو بشتغل كمان عمود ب2 لفة. انا كده بكون زاوية. تمام، اخدت بعد ال3 عمود 5 سلسلة، رجعت اشتغلت في السلسلة اللي في المنتصف ال5 تحت عمود 5 سلاسل عمود في نفس الفراغ، بعضهم كمان بعد الزاوية نعتبر ان العمود 5 سلسلة عمود دول زاوية، بعضهم باخد 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، ونروح لل3 عمود 3 عمود زيهم بالظبط. ده 1 2 3. انا عندي كده مكان الزاوية زي ما احنا شايفين يا بنات اهو. تحت كان عندي 3 عمود 5 سلسلة 3 عمود، فوق هنا بقى 3 عمود 5 سلسلة، واشتغلنا في السلسلة اللي في المنتصف عمود 5 سلسلة عمود، ورجعت بعدهم خدت 5 سلسلة وكملت ايه 3 عمود بلفة زي ما احنا شايفين. طيب مكان ال9 سلسلة هبتدي اشتغل كمان 9 سلسلة السطر دوت، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. بس هيكون في اختلاف عندي بقى هنا في مكان غرز الحشو، اني هتجاهل اول غرزة هسيبها وهسيب كمان اخر غرزة، وابتدي اشتغل على الغرز السبعة في المنتصف دي مش هشتغل فيها، اروح لرقم 2 وابتدي 1 غرزة حشو 2 3 4 5
6 7. دي مش هشتغل فيها، يبقى انا سبت واحدة من هنا وسبت واحدة من هنا واشتغلت 7 في المنتصف. عدد السلاسل 9 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. ونرجع تاني، هيقابلني بقى هنا التلاتة عمود، 5 سلسلة 3 عمود. فوق التلاتة عمود بيكون 3 عمود زيهم، بعد كده باخد 5 سلسلة واروح في المنتصف هنا في السلسلة رقم 3 اشتغل عمود، 5 سلسلة عمود في نفس الفراغ، وارجع بعدهم 5 سلسلة واكمل التلاتة عمود. 9 سلسلة، 7 حشو، 9 سلسلة، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني زي ما احنا شايفين في نهاية السطر، ونبتدي السطر رقم 9 مع بعض. بنقفل بمنزلقة فوق اول عمود اشتغلنا. برجع تاني بكرر لغاية نهاية الشغل يا بنات. بفضل فوق التلاتة عمود، والتلاتة عمود هما 3 عمود زيهم، يعني 3 سلسلة و3 عمود. 1 2 3. طيب هنا بقى عندي عدد السلاسل اختلف والفراغات اللي هنا اختلفت. هنا في 5 سلسلة وعمود، 5 سلسلة عمود و5 سلسلة. هاخد 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، ونلف الخيط مرتين، وباجي في منتصف ال5 سلسلة الأولى 1 2 رقم 3 بشتغل فوقيها عمود ب2 لفة 1. طيب علشان امشي من المكان ده واروح اشتغل هنا في الزاوية، اشتغل زاوية زيها، اشتغل عمود، 5 سلسلة عمود في السلسلة اللي في المنتصف. بس قبل ما اروح لازم اخد 5 سلسلة مسافة، 1 2 3 4 5، وابتدي اروح للسلاسل ال5. 1 2 رقم 3 ببتدي ادخل اشتغل عمود، 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، وكمان مرة في نفس الفراغ هو كمان عمود ب2 لفة زي ما احنا شايفين. طيب علشان امشي بقى من المكان ده لل5 سلسلة اللي جايين، 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، واروح للسلاسل ال5. 1 2 رقم 3 بشتغل فوقيها عمود بلفة 1، عمود ب2 لفة 1 عفوا. علشان امشي من العمود دوت لل3 عمود دول هاخد بردك 5 سلسلة، 1 2 3 4 5. اروح بقى لل3 عمود، 3 عمود زيهم بالظبط. كده 1 2 3. يبقى المجموعة دي يا بنات عشان دي اللي بنكرر كل زاوية بنفس الشكل زيها لمسافة اخر السطر. طبعا فوق كل مجموعة بشتغلها بالشكل ده. 3 عمود، 5 سلسلة عمود، 5 سلسلة عمود، 5 سلسلة عمود في نفس الفراغ، 5 سلسلة عمود، 5 سلسلة، واكمل ال3 عمود بتوعي زي ما احنا شايفين. اصبح عندك كام فراغ؟ 1 2 وفراغ الزاوية و1 2، يعني 5 فراغات. بس لازم نقسمهم علشان نعرف ان ده فراغ عادي فوق هشتغل فوقيه عمود، ده فراغ عادي فوق عمود واحد، ده فراغ زاوية فوقيه هشتغل زاوية زيه بالظبط، عمود، 5 سلاسل عمود. هنا فراغ فيه عمود، هنا فراغ فيه عمود. لازم نرتب ايه خطواتنا بالظبط. طيب تحت كنت بشتغل 9 غرزة سلسلة، هنا هبتدي اشتغل 10 غرزة سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. يبقى احنا كده زودنا سلسلة في السطر ده، والسطر الجاي كمان هيكون 10 سلاسل، كل سطرين بيكونوا بعدد سلاسل 1. بسيب غرزة وبروح للي بعدها اشتغل كده، 1 2 3 4 5، وهسيب كمان اخر غرزة، يبقى سبت غرزة في الاول وغرزة في الاخر. زي ما باخد قبلها 10 سلسلة بعدها كمان 10 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. وارجع تاني بقى هنا للمجموعة دي، نفس اللي اشتغلته هنا في المجموعة دي هي اللي بكرره هنا. 3 عمود، وبعد كده اخد 5 سلسلة عمود، 5 سلسلة عمود، 5 سلسلة عمود في نفس الفراغ، وارجع 5 سلسلة عمود، 5 سلسلة 3 عمود ب2 لفة، 10 سلسلة، 5 حشو، 10 سلسلة، وبكرر دوت لغاية ما اوصل لنهاية السطر. بكمل وارجع لكم نبتدي السطر رقم 10 مع بعض. واحنا كده خلاص ابتدينا نخش في نهاية وحدتنا النهاردة. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر بقفل بمنزلقة فوق اول عمود اشتغلته،
وبعد كده ببتدي، انا طبعا قفلت لان احنا شفنا مع بعض احنا بنقفل السطر ازاي. هبتدي ارتفاع 3 سلسلة، 3 عمود باتنين لفة فوق ال3 عمود باتنين لفة. طيب هنا بقى عندي فراغ 2 الزاوية 1 2 بعد الزاوية، يعني 5 سلسلة 5 سلسلة، هنا 5 سلسلة 5 سلسلة و5 سلسلة بتوع الزاوية. الفراغين اللي قبل الزاوية كل فراغ فيهم عمود واحد بس، يعني هنا عمود هنا عمود هنا عمود هنا عمود، اما هنا بيكون عندي 2 عمود في نفس الفراغ. وقبل كل فراغ بروحه باخد 5 سلسلة مسافة، يعني 1 2 3 4 5. هروح للسلسلة اللي في المنتصف اشتغل عمود واحد باتنين لفة، 5 سلسلة 1 2 3 4 5. ابص على الفراغ، فراغ عادي مش زاوية، اذا بشتغل فوقيه عمود بلفة باتنين لفة واحد بس. خمسة سلسلة 1 2 3 4 5. اللي جاي بقى يا بنات زاوية، عندي تحت فيه عمودين، اذا في المنتصف هنا هشتغل بردك عمودين ما بينهم 5 سلاسل، يبقى كده عمود. بسم الله الرحمن الرحيم. عمود، 5 سلسلة 1 2 3 4 5. في نفس الفراغ تاني عمود زيه بالظبط. همشي خلاص من مكان الزاوية، 5 سلسلة، ده فراغ عادي يعني عمود واحد بس، اشتغلوا فوقيه 5 سلسلة. اللي جاي فراغ عادي بردك يبقى عمود واحد بس في سلسلة المنتصف، 5 سلسلة. ونروح بقى نكمل ال3 عمود اللي على اليسار. طيب تحت كنا بناخد 10، السطر ده كمان 10 زي ما قلت معاكم، سطرين ب8 وسطرين ب9 وسطرين ب10، والسطر اللي جاي هيكون 11 بعد منه مفيش سلاسل خالص. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. لكن عدد غرز الحشو طبعا بيقل معانا، كان عندي تحت 5 هسيب اول واحدة واخر واحدة اتبقى معايا 3. 1 2 3 10 سلسلة تاني، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. وارجع اكرر اللي انا عملته طبعا في المجموعة دي زي ما احنا شفنا مع بعض بالتفصيل، هي اللي بكررها في كل الجوانب بتاعتي. وبكرر الخطوة اللي احنا طبعا 10 سلسلة 3 حشو 10 سلسلة، يعني المجموعة دي بمكان غرز الحشو بكررهم الخطوة اللي احنا عملناها دي كلها مع بعض لغاية ما اوصل للنهاية، وارجع لكم نشتغل السطر اللي جاي مع بعض. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر قفلت بمنزلقة، وبعد كده ارتفعت 3 سلسلة واشتغلت 3 عمود فوق ال3 عمود اللي عندي من تحت. طيب المكان بقى اللي فيه الشبكة بتاعتنا ابتدي اشتغل 5 سلسلة، 1 2 3 4 5. عندي هنا كام فراغ؟ 1 2 3 فراغات عادية، و1 2 3 في اليسار، وعندي هنا فراغ الزاوية. الفراغات العادية ببتدي اشتغل فوق السلسلة اللي في المنتصف عمود باتنين لفة واحد بس، يعني مرة واحدة. 5 سلسلة 1 2 3 4 5. الفراغ اللي بعده كمان عادي يعني عمود واحد، 5 سلسلة. الفراغ اللي بعده عمود واحد، 5 سلسلة. الفراغ اللي بعده لا دي زاوية، يبقى هنشتغل فيها زاوية زيها في السلسلة اللي في المنتصف، عمود 5 سلسلة عمود تاني، يبقى ده واحد، 5 سلسلة كمان مرة في نفس الفراغ عمود، وارجع تاني بقى اكرر 5 سلسلة 1 2 3 4 5. فراغ عادي يعني عمود واحد بس في المنتصف، 5 سلسلة 1 2 3 4 5. عمود واحد في المنتصف،
5 سلسلة، 1 2 3 4 5، عمود واحد في المنتصف. علشان اروح بقى من المكان ده للثلاث اعمدة 5 سلسلة كمان، 1 2 3 4 5، وفوق التلاتة عمود 3 عمود زيهم بالظبط كده، 1 2 3، فوق ال10 سلاسل المرة دي 11 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 سلسلة. هنروح هنا لغرز الحشو، هسيب اول واحدة واخر واحدة وواحدة بس في المنتصف هي اللي هشتغلها، غرزة حشو واحدة، 11 سلسلة تاني، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11، وارجع تاني بقى اكرر المجموعة دي زي ما اشتغلنا المجموعة دي بالظبط، وبكرر دوت لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. السطر اللي جاي على فكرة مش هشتغل سلاسل خالص تاني، ببتدي بقى اضم القطعتين دول على بعض، بشتغل 3 عمود ومباشرة بروح اشتغل 3 عمود في الجهة المقابلة. هكمل السطر ده وارجع لكم نكمل السطر اللي جاي مع بعض، وهيكون اخر سطر بالنسبة طبعا لتكوين الوحدة. والسطر اللي بعده بيكون سطر اللي هو الفينش بتاعنا النهائي اللي بنشتغله بغرز الحشو والسلسلة، وببتدي اشبك في الوحدات اللي هي المقابلة ليا من الوحدات اللي احنا شغالينها. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني في السطر رقم 12، بنبتدي نقفل بمنزلقة، وبعد كده هرتفع 3 سلسلة، 1 2 3، 3 عمود باتنين لفة فوق 3 عمود باتنين لفة، 1 2 3، نرجع 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، في المنتصف عمود باتنين لفة، ده فراغ عادي، 1 2 3 4 5، فراغ عادي بردك، يبقى عمود واحد بس في المنتصف، 1 2 3 4 5، فراغ عادي يعني عمود واحد في المنتصف، 1 2 3 4 5، هنا بردك فراغ عادي يعني واحد بس في المنتصف، 1 2 3 4 5، هنا بقى دي زاوية فيها عمودين من تحت، معنى ان بشتغل بردك في السلسلة اللي في المنتصف عمودين بينهم 5 سلاسل كده، عمود 1 2 3 4 5، وارجع كمان مرة في نفس الفراغ هو عمود، بسم الله الرحمن الرحيم، كمان الشيطان بيعكسنا الله يلعنه، 1 2 3 4 5، فراغ عادي يبقى عمود، 1 2 3 4 5، عمود، 1 2 3 4 5، عمود، 5 سلسلة، عمود، خلصنا الفراغات اللي فيها 5 من تحت، 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، هيقابلني كام؟ 3 عمود باتنين لفة، يبقى زيهم 3 عمود باتنين لفة، 2 3. طيب هنا بقى احنا كنا هنا بنشتغل السلاسل بتاعتنا وغرز الحشو، لا انا مش هشتغل دلوقتي خلاص ولا سلاسل ولا غرز حشو، لف الخيط على الابرة مرتين وروحي للثلاث اعمدة مباشرة، اشتغلي 3 عمود عليهم زيهم بالظبط كده، 1 2 3. خلاص شغلك كله في السطر دوت انك بتشتغلي على مجموعة الشبكة دي، السلاسل والاعمدة زيها بالظبط، بس ايه بيكون العدد زيادة، يعني هنا 5 سلاسل عمود، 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 5 سلاسل عمود في نفس الفراغ، ونرجع نكرر بنفس الطريقة، ولما اوصل ل3 عمود بشتغل 3 عمود واروح مباشرة اشتغل ال3 عمود اللي بعدهم، بحيث يتضم معايا الشكل زي ما احنا شايفين. بصوا بقى كده الشكل اصبح معايا ايه كده، خلاص اتضم الشكل كده، وعندي الزوايا بس هي اللي بتكون باينه زي ما احنا شايفينها.
بكمل بقى السطر بتاعي كله بنفس الطريقة وارجع لكم نشتغل السطر الاخير، وبنفس الوقت برضك بنشوف هنبتدي نشبك مع بعض ازاي. اذا مش حابة تشبكي بطريقة الكروشيه ممكن تشتغلي الوحدة كلها كاملة او الوحدات بتاعتك كاملة، وفي النهاية بالخيط وبالابرة بتبتدي تشبكي وتخيطي الاماكن اللي هنقول عليها في السطر اللي جاي. رجعت لكم تاني وكده خلاص في نهاية السطر. بعد ما خلصت اخر 3 عمود ب2 لفة هبتدي اقفل فين بقى؟ انا اشتغلت ال3 دول في بداية السطر، فاول عمود فيهم بقفل بغرزة منزلقة. بكده بكون ضميت الجزء ده على ده. طيب السطر الاخير ببتدي اشتغل سلسلة غرزة حشو على كل غرزة تقابلني كده، حشو حشو حشو. هيقابلني بقى اللي هي ال5 سلاسل 5 سلاسل 5 سلاسل زي ما احنا شايفين. هبتدي اشتغل على كل 5 سلسلة 3 حشو 3 سلسلة 3 حشو في نفس الفراغ كده. 1 2 3 1 2 3 كمان 1 2 3. هسيب العمود هتجاهله تماما مش هشتغل فيه. الفراغ التاني 1 2 3 1 2 3 ونرجع 1 2 3 وهكذا 1 2 3 3 سلسلة 1 2 3 نرجع 3 حشو 1 2 3. انا عايزة اشتغل لغاية ما اوصل للزاوية يا بنات كده. 1 2 3 1 2 3 كمان 3 حشو 1 2 3. الفراغ اللي جاي والفراغ اللي بعده هتكون الزاوية 1 2 3 1 2 3 1 2 3. هشتغل كمان الزاوية 1 2 3 1 2 3 1 2 3. طب تعالوا بقى نبتدي نشبك في الوحدات المقابلة لينا. هبتدي امشي هنا 3 غرزة حشو 1 2 بسم الله الرحمن الرحيم 2 3. والثلاث سلاسل مش هاخدهم 3 سلاسل، هاخد سلسلة واحدة بس. طيب تعالوا بقى نسيب الوحدة دي ونجيب الوحدة اللي هنبتدي نشبك فيها. لما ببتدي اشبك يا بنات ببتدي اشبك انا كده عندي ايه اهو، دي جزء وده جزء. لما ببتدي اشبك بشبك فين؟ الزاوية بسيبها من هنا وبسيب الزاوية كمان من هنا، مش هشبك في المكانين دول. وكمان اللي هو الفراغ الاول دوت والفراغ اللي هو فيه 3 سلاسل اللي هو المقابل ليه اللي هم قبل ال3 اعمدة، قبل دول 3 اعمدة دول وقبل 3 اعمدة دول، بتجاهل بردك الفراغين دول. هيتبقى لي ايه لما انا اسيب ده واسيب الزاوية؟ هيتبقى لي 1 2 3 4. ومن هنا بردك بسيب ده وبسيب الزاوية بيسيب لي 1 2 3 4. هم دول الاربع اماكن اللي انا هبتدي اشبك فيهم. طيب انا اشتغلت ايه يا بنات؟ هنا دي الزاوية سبتها خلاص، رجعت اشتغلت 3 حشو وسلسلة. ارفعي بقى الوحدة التانية بتاعتك وخيطك لفوق ومن الخلف سيبنا الزاوية. الزاوية هي اللي فيها عمودين ملناش علاقة بيها. رحت للفراغ اللي بعدها من تحت ال3 سلاسل اللي انا اشتغلتهم هناك من الخلف بدخل اسحب الخيط واخرج كده. معايا حلقتين هسحب الخيط واخرج منهم بغرزة حشو، ادتني فراغ من فوق كأني اشتغلت سلسلة رقم 2. وهاخد سلسلة بعده 3 حشو 1 2 3. نرجع بقى الفراغ اللي بعده 3 حشو 1 2 3 سلسلة. هروح للفراغ اللي بعده فيه 3 سلاسل من الخلف، بنزل هسحب الخيط وهخرج هعمل غرزة حشو واعمل سلسلة كمان بعديهم وارجع لوحدتي 3 حشو 1 2 3 لتالت مرة. السلاسل اللي بعدهم 1 2 3. والسلاسل بدل ما باخد 3 لما باجي اشبك باخد سلسلة واحدة بس. الفراغ اللي فيه 3 سلسلة من تحته بدخل اسحب الخيط واخرج واعمل غرزة حشو، سلسلة واحدة بس بعد كده. وبعد كده بعمل 3 حشو 1 2 3. الفراغ رقم احنا كده شبكنا كام مرة؟ 1 2 3. رابع مرة في الجهة دي بقى هتكون في الزاوية هنا دي كده 1 2 3 حشو سلسلة واحدة. اروح للفراغ رقم 4 من تحت اعمل غرزة حشو واخد سلسلة بعده وارجع لوحدتي تاني 3 حشو 1 2 3. طيب المكان اللي جاي ده انا مش هشبك فيه، بمعنى ايه يا رندا؟ بمعنى ان انا هشتغله بدون تشبيك.
يبقى 3 حشو، 1 2 3، 1 2 3 كاملين سلسلة، وارجع 1 2 3. تمام يا بنات. الأعمدة فوق كل عمود غرزة حشو واحدة، 1 1 1، هيقابلني التلاتة اللي بعديهم بردك 1 1 1، يعني 6 أعمدة فوقيهم 6 غرز حشو ايه بنفس العدد. اول فراغ هنا بردك، يعني انا بسيب الاعمدة مش هشبك، اول فراغ هنا انا مش هشبك فيه، فبالتالي بشتغله مع نفسي. 1 2 3، 3 سلسلة كاملين، 1 2 3، كمان 3 حشو، 1 2 3. الوحدة اللي عفوا الجزء اللي جاي هبتدي اشبك فيه، انا طبعا بشبكش هنا، هبتدي اشبك هنا. احنا لما بنيجي نشبك بقى بشتغل ايه؟ 1 2 3 سلسلة، وهبتدي ارفع الوحدة دي بس خيطك لفوق. ارفعي الوحدة التانية، احنا سيبنا الفراغ ده وسيبنا 6 عمود وسيبنا الفراغ ده، هروح للي بعده وابتدي اشبك بغرزة حشو وسلسلة. ارجعي تاني لوحدتك، 3 حشو، 1 2 3، اللي بعده 1 2 3 سلسلة، الفراغ اللي بعده من تحت اهو، الثلاث سلاسل، بدخل اسحب الخيط واخرج واعمل غرزة حشو، سلسلة بعدهم و3 حشو على السلاسل تاني، بقية ال5، 1 2 3. بنسيب العمود ونروح ال5 سلاسل اللي بعديهم، 1 2 3. كده شبكنا كم مرة؟ 1 2، دي تالت مرة. سلسلة، بروح للوحدة اللي خلفي اللي هي خلفي اهي، الفراغ اللي المفروض مقابل ليا بشبك فيه، وسلسلة بعده، 1 2 3 حشو تاني في نفس وحدتي. المرة اللي جاية هتكون اخر مرة بشبك بين الوحدة دي والوحدة دي، 1 2 3، 1 سلسلة، الفراغ اللي بعده اهو، غرزة حشو وسلسلة، وارجعي اعملي 3 حشو الباقيين، 3. كده خلاص بقى ابتدي اكمل مكان الزاوية واشتغله بشكل طبيعي. 1 2 3، 1 2 3، 1 2 3. لو عندك وحدات تانية كنا هنبتدي نشبك فيها واحنا ماشيين بقى، انتي وانتي بتشتغلي وحداتك بتشوفي انتي التشبيك بتاعك تشبكي في اي اتجاه زي ما احنا شايفين. بيكون عندك ده زي ما احنا شايفين بالشكل ده، المكان ده اهو بيكون عامل زي الزهرة، بيكون في المكان ال6 اعمدة مش فيه تشبيك، وهنا في فراغ وهنا في فراغ بردك، هنا بنفس الطريقة بردك هتبصي تلاقي عندك هنا في الزوايا الباقية اهي الفراغ طبعا اللي هو فيه الزاوية هنا بسيبه، وده بسيبه، بعد كده ببتدي اشبك في 4 فراغات من هنا و4 فراغات من هنا، بردك بسيب الفراغ الاخير من هنا وبسيب الفراغ الاخير من هنا. وبتكون دي طبعا وحدتنا النهاردة، هي مرهقة شوية وانا حبيت اخلصها معاكم يعني بابسط طريقة، حاولت ان انا ابسطها لكم باكتر يعني باكتر مجهود معايا، بس طبعا انا اتمنى ان هي تكون بالنسبه لكم فعلا وصلت لكم بطريقه سهله وبسيطه، واتمنى كمان ان هي تنول اعجابكم. وكمان طريقه التشبيك زي ما قلنا مع بعض، طريقه التشبيك انا بستسهل الطريقه دي، لكن انتوا لو مش بتحبوا تشبكوا بالكروشيه او بابره الكروشيه خلصي الوحدات كلها بتاعتك واشبكي بالخيط والابره، مش هيحصل اي حاجه. اتمنى ان الفيديو النهارده يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول اعجابكم. فضلا ليس امرا، ما تنسوش بقى اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. لو عندكم اي استفسارات او في حاجه ملخبطاكم في الوحده اكتبوا لي وانا على راسي من فوق اعيد معاكم اي حاجه انتوا حابينها. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.